تصورينيش راني مشعطط، حرام راني مشعطط، ما تصورينيش. هاني دار. راني مشعطط، راني مشعطط. راه ما مشعطط. تصورينيش. هانيك غادي يطيح صوالح. كي راكم؟ جاتكم القش. استنى لك، استنى لك، لك لك لك. اللي يسمع البداية تاع ال live يقول، اللي يسمع البداية تاع ال live يقول صباح الخير، هذيك راني مشعططة، كلشي يتسجل. دايرة الله يلا حسب راك تصوري فيه. تولي لا بغيتش داير الماكياج. نقول والله. كي راكم؟ ça va فتيتا؟ قلت لك كيف نتواصل معاك، فهمي لي شاكي باغي تتواصلي معايا وعلاش؟ استنى، بقات لها وحده يتيمة. كي راكم؟ وين رحت؟ انا هربت راني مشعطط. هادو خليهم لي تما نغسلهم، ما نديرهمش la vaisselle يفسدوا. ايوا والاخرين واه par contre ديرهم في la vaisselle. ça va شوية؟ مازال ما متش، مازالني عايشه خويا. انا ولدي قلب لي كلشي يا شيرات. ها روح اقعد حدايا. ها؟ ها روح اقعد حدايا. لا تصوريني مشعطط. والله تجي تقعد حدايا، والله ما تحشم غير تجي تقعد حدايا. اروح اخبرك جديد مارك شا دار لهم في الفيسبوك، حبس لهم الخاصة. شكون؟ عمك مارك ما تعرفيهش ديك الروخه صهيوني؟ حبس لهم الخلصة. اروح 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 نزعقوا شوية. اروح شوف الشعطوطه تاعي غدا. اروح جمع، اروح جمعنا هضروا ديروا حصة افتح قلبك. افتح قلبك. ها روح جمع، هي روح منا من هي روح هاك. شوية نطلع. صاي راح شتا. شوية نطلع قول لهم نلعب نلعب. هي قعدت شوف راني نلعب في نيفر وينتر. كي راك؟ هاي الحمد لله، كي راكي بخير؟ ça va شوية؟ والله رحمة ربي. قالت لك راجلك يخليك ديري live، وراكي ونيتي راني في عام وانايا نضبح في الفيسبوك. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. انا وغاجلي تحسبوني دانيني معاك شي واحد ولا نتوما موسوسين. حياتي والله راني حاطتكم فوق الشيكولا، حاطتكم فوق الغلاق، نتوما غاليين على قلبي. ها كانت عندي عزوجتي والله هذا وين راحت؟ الفريرو روشيه راحت عزوجتي. تلقيني تلقيني مش حاطط. راح سلمت لك اللحية. لا تلقيني مش حاطط والله مش حاطط. جيب تو مش طالب طاهرك جيب. لا لا نليسيها لك؟ لا روح نجيب الليسه عندي. لا عندي ليسه. حنبوك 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 نجرب. ديما بسم الله الرحمن الرحيم. عندها الليسه غشيرات حنبوك، خليني نجرب نشوف نشم ريحه الشياط تاع اللحية. كاين ليسه تاع اللحية. نجرب تجربي نليسي. جربي. هاني جاية نروح نليسي له اللحية وانت هاني جاية الشيره قاره نجيب الليسه. لا ايوا دار روحه هاي. روح انس. ما راه تما تحت في تما في الماب تحت. انت تحوس غير الدرج نتاعي. نخرج ونروح. شيرات انا جبت ال lisseur. سحور سحور. واه. راني نشوف، اقول لهم راني نشوف. راني ساحرة، انا مكثرت له شي. السحور يا. هاو دا ال lisseur تاع قاده. راح ال lisse اختي. تسالوني؟ كي يمشي دا؟ شعل. خليه يشعل. يا كاين 180 وكاين 200، شحال دير؟ 200. لحيتك يابسة. صاي دار قاعد تشوفوا غادي نليسي له شيرات. دار شوف فيا. غادي نمشط لك بهادي معليش. دارتو؟ lissez lissez. ايوا. بيسقسيك. شك داير لك؟ الصوف راه يخرج. ندير لك سحور، راني ندير لك سحور. انا نبغيك بزاف انا. انت ديري لي سحور وانا ندير لك سحور. شتو وحده تليسي لراجلها اللحية؟ نتساحروا نتساحروا. نحبو انا نحبو على هذيك نليسيلو اللحية. نروحوا عند قولوا لها. عند مول الخير. نقدر نليسي لك بشعرك ولا غير تاع اللحية هذا؟ تاع اللحية. شتو كي راه مغوفل؟ نروحوا عند مول الخير، جددنا الجدول. الجدول. يخلاي. اه والله. راك داير لي الجداول؟ راني داير لك انا، راني داير لك. يا شيرة تاع الساعة، قول والله راك. نروح عندها باش انت ديري لي ثاني. قول والله راك سحرني. حلف. واني نقول في قرة النمرود راني نبغيك كاع كيما هاك. ويليق يليق السحور، وقتنا تاع السحور. يا جدك. وقتنا اللي عنده شي حاجة ولا. هيا صار شوف فيا. السحور. هيا صار شوف فيا خليني. قاري قاري. صح هيا سقم روحك خاطر انا نغبن معاك. علاه يحرق؟ لا. راك سحرني يا مالا، بدا لي جداول. مشي هكا مشي هكا. ها كيش؟ تجبديها منه وتجبديها. نخاف نحرقك. خليني نحس انا الاخر. بشوية بشوية مشي هكا، مشطه ماشي مشطه، غير بشوية غير بشوية. هكا، المهم مانيش نحرقك. لا. شكون اللي تجيب راجل هنا الكوافيله؟ هكا. غير بشوية ودي. هكا. اوه لحية العتروس، هذيك لحية العتروس. واش كاع يحسنها. مشي هاك مشي هاك، ما تعرفيش. يا ما نعرفش، انت ما تعلمني انا كيفاش. نعلمك وما نعلمكش، وليسي هذه لحية ماشي شعر. توري؟ لحية كيما هاك غير بشوية. هيا ما تنحركش، انا راني خايفة عليك لا تنحرك. لا كيما هاكا غير بشوية. واش هاكا شعري يدير الداخل. هاي خلفي راه في sèche-linge. تعرفوا نتوما ديروا كيما هاك؟ ما تعرفوش. والله ما ننقص السحور، راجلي عنده lisseur تاع اللحية، دا ما كان. خلوني نليسي له. اما لا ما عرفش بغا عادي. سحرتني. سحر الجدول هذا. قول والله لا قد ضحك. العاد. قول اقسم بالله الا سحرتني. شيرة راجلي سحرني. كي رحتي البلاد ضربتيني. يا خلايا. والله. قول والله الا سحرتني. العهد. كي تقول العهد كي شغل راك تحلف. لا لا انا كنت غير العهد، ما قلتش العهد. شيرة راجلي سحرني. قلت لك عمي قاعدة اقرا الفيل خدالي دالي صاير زاد. قلت لك ابدا قد انا الفيل قول له رجعوا الداهلي، والله لا الداهلي فيت اختي راه ساحرني. ريحة الشياطة. قول والله لا ريحة الشياطة تشم. اوه ريحة المعيز. نشوف. شمي شمي تكون قلع لك السحور هذا، قلع السحور هذا. بصح والله لا تليسات غاية. تجيب tondeuse نخدمها لك. لا لا surtout pas. غير منها هكا نقلع لك. non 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 non. والله نخدمها لك. non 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 والله تخدميها كاع تعرفيش. كي ما نعرفش، مانيش موالفه نحسن شوشتي. كيف كيف. كل خطره نمقص شوشتي. هذه لحية ماشي. هذيك وشيره هذيك وهذه تاع الداندو اللي راهي هنا مدريه. مليحة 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 هذه. هذا المعزه هذه. هذه خاصها تنقلع. هذه هني صح. عطيني انا بليسي، عطيني بليسي هكا. ها حلات لك. انا داني دوك نجيب لك ال lisseur lisser لي شعري. يا قام الشيب. Bah oui. شيراتي شيبه. شيبا كاين بزاف، حوسي. ويا رانا كي شوية نفتش في القمل. هنايا شوف. خليني نشوف، شوف، وري. ها وخر ويا شاب. ها صاي. بوك شاب. روح. اوه شيد، راح ندير لك ال teinture. شده صح، شده. روح. شده وخليني نحس نليسي لك غاي. هي صاي بزاف عليك ها. لا فيها هذه خاصني تكون شباب. البخور راه يطلع، شتيك تشوف البخور راه صافي انا نليسي لك هذه. لا ال moustache لا. حابوك. حرام moustache حرام. حابوك. حتى مداري نكوي روحي هناك. ما نكويكش، انا ما نكويكش، انا كويت انا اللي ديتني. هاني نليسي في ال moustache، راني جاية شيري. ها، شوف هاك شباب، شوف. هاي. شوف راه شباب على شعركم. هاي بصحتك هاي. كي هادي راهي هنا شوية. لا هذيك مليحة السرقة. هذيك والشيرات هذيك راه منيتها هذه. هنا الجدول راه هنا، c'est pour ça خليه. هذا الجدول راه هنا. ها كون نقلع هذه كلشي راح. قول والله. ها نعاود من جديد. زعما لو كان تقلعها صاي نسمح فيك وراه. ها. قول والله. ها والله. دعوة راهي حسنوها تم. شيرات. لا لا. صح ندير لك لاستيك هنا كيما لافوين. طولها شوية ندير لاستيك. ندير لك انا الضفيره نطفرها لك صح، طولها وندير لك الضفيره وندير لاستيك. هيا ان شاء الله. هنايا كيما لافوين. ان شاء الله هي. صح خليني انا مشي لافوين الفيناك. لافوين الجزائري. مروكي. يا قول والله. مغربي. Oui. يا لافوين راني حاسبتها جزائرية، انا كي شغل عندها الزين تاع الجزائريين وعندها الزين تاع الغرب. اب. ها شو كي غاية شيرات؟ بخور ساي قويتي، بخور راه يطلع بخور. الشياط راه بصح ريحة الشياط الشيرات والله لا ريحة نشم. ريحة المعيز. والله لا ريحة الشياط. هيا صاي قلبي كاميرا من هنا، هيا صحي تعود تخرج. هاني نوري لهم باش توا تاني ديروا هكا رجالتكم. شفتو الشيرات؟ اها تقولوا زعما راكي كي شواله. قال لي راكي كي شواله. انا لا بخر هذيك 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 وراه رايح هذيك. لا وخر وخر هذيك. روح. هاي دخل في يده. ما زعلش ودي. شوف لك القمل. روح روح. الا تقمل ولا ما تقملش كي خليتك ورحت. لا ما تقملش الشيرات. سلامات. هاي انا كون كل يوم تخليني كيما هكا نسلم لك ما تزيدش كاع دير الجيل. هذا راح يلبس costume. هذا يلبس costume. شيرات شرو لرجالتكم هذا يليسي اللحية. خدموا رجالتكم نتوما تاني. ما يبيش. اوبا. تعرف تاكل انت، اطلق اطلق، تعرف غير تاكل. هذا غير شروه والله الا شباب. ها ها كتشوفوا يليسي، هذا يليسي اللحية. شحال خلصنا هذا قضا تاع barbe؟ والله ماني عاقل. Barber Tools كاين بزاف les modèles les marques من 20 اورو 30 40 ça dépend. ماشي غالي تاع اللحية. شفتو؟ ها شوف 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 شتي كي ولات شابه غير بهذا. شفتوا لي شيرات، بغيت نقول لكم شفتوا الشيرات. سلمك حبيبة ماما، ربي يخليك عمرك. قالت لك حبيبة ماما الله يحفظكم بالعين. الله يحفظك ويسترك ويبعد عليك العديان. يا ربي امين. قال لك الله يحفظك ويسترك ويبعد عليك العديان. عليك ان شاء الله وعلى الناس الزينة حبيبتي. روح. عفوني باغي نطول شوشتي، مبغاش تطوال. شحال هذا ريم؟ والله ما على بالي. قالك من 20 غولي هذا للحيه تاع رجال، ماشي تاع الشعر، ماشي تاعنا كيما حنا نقولوا تاع النساء، للرجال. زيد لوي الخيط على الحال. ما نعرفش كي شغل زعما اول مرة عندي lisseur في حياتي. لا بصح ولا اول مرة lisser. دوك انت تجي توري لي انا كيفاش يديروا كيفاش ما يديروش. حامي دوك انت توري لي انا كي شغل غير توري المعسكر. bien sûr انت مهبول انتيا. قلت لك النهار الاول كي تهضر معسكر غير تسكت. والله واه الشخ هيه هيه، حنا نشخروا بصح نتوما تقولوا هيه هيه هيه. غادي تتخلط دروك قاده. ماشي تشوف واحد gentil كوافيت لك يا الصايبه يتنوض تتفرعن عليا. انا نقول لك والله تشمخ عليك بالماء. روح حسن روح، راه جيعان وقتها تاع الحليب، كلا صاي جاع، صاي باغي حليب ويرقد. شتو ها الراجل كي تتزوقيه وكاع يحسب روحه. نقيلي حبتينا نقيلي. واه نخلصك واه. قولي خلصين صادق نخلصك. مسكين شيخي الساعة جاب لي ال viande hachée وجاب لي مسكين التمر. شوفوا شيخي كي يبغيني، شوف يا مسكين كان باغي يروح، هي قلت له ما تروحش، قالت لك كيما انا راجلي sage كي تهضر كاطر تسكت. هي قلت له ما تروحش، هي مسكين قال لي خلي ماماك وحدها تتعشى، كانت توجد عزوجتي في العشاء، قالت عزوجتي انا نقولها ماما وشيخي انا نقولها بابا. هي قلت لها شوف انا حلفت كنت جبت الخبز وكاع، قلت له والله تقعد تتعشى، قلت له لا على ماما دوك نعيطوا لها دروك هي تاني تجي تتعشى. العادي اللي ياكلوه زوج ياكلوه ربعه normal. قالت لك vive غليزان، تحيا غليزان، قوليها وعاوديها. شراقه شراقه هو القاطع. هيا مسكين جاب لي التمر وجاب لي viande hachée وجاب لي مرقاز مسكين وكاع، كتر خير شيخي عاقل. هذا البلوط ياك؟ لا هذا شي البلوط ما يجيش، ماشي قرقاع هذا، هذا الاخر ماشي قرقاع. si لا والله ما قرقاع، ما البلوط ما يجيش هكذاك، حاجة واحدة اخرى البلوط ما يجيش هكذا. نسيت اسمه. عالية قلت لك j'adore les dattes يا عمري يا عمري والله si tu veux je t'envoie، عندي les dattes تاع بلاد صح، نسلك une boîte هكا كاملة داتها في congélateur ما بيه. يا حبي روح وقت الرقاد. انا عندي هذا سهار، هو بابا يحضر لك حليبه، درنا اتاي. هادوك الشابين الشيلات اللي كون جبتهم من البلاد، شوفوا الشابين هادو جبتهم خطره اللي فاتت من البلاد، هذا وين حطيتهم؟ شو لا ماما شو صوي مامي صوي يا ليكون قباح ليكون قباح. شو ولا حبي شو حبي شو مامي يا مامي يا مامي، اجيب لك بابا حليب صاي، اجيب لك حليب اجيب لك حليب، انا نعطيك بزوله ترضع، انا نعطيك بزوله ترضع. يا عمري ميرسي عالية ميرسي ما بك صاي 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 يا حبي صاي قبيحة صاي ديك قبيحة. وديكم انتي قبيحه، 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 وديكم انتي قبيحه. هاي سيرات بوركولي زاد خرج زوج سنينات الفوق، كلهم عندي زوج سنينات هنا فوق تاني خرجتهم اليوم. بوركولي عندي زوج تحت، عندي زوج تحت، عندي زوج. يا عمري ياي اي اي يا عمري يا عمري. نعم نعم نعم. هاتشو بيزو، هاتشو بيزو، هاتشو محا، هاتشو محا. مامي مامي ما تزعفيش بنتي، ما تزعفيش. شو شحال قبيح يبغي يرقد هاكا يدير. لا عياني عياني باغي يرقد، راه يحك في وجهه. حي عليا، حي عليا. ما تقدرش تاكل، ما عندكش سنان، عندك زوج تحت وعندك زوج هذا ويخرجوا الفوق، خاصك تاكل غير طري. شوف فيا ها مامي مامي يا حبي قبيحه، وديكم قبيح، وديكم انتي قبيحه، وديكم انتي نياو نياو نياو. هي هاك هادي يلعب بيها هاك. غادي يروح ولدي بلاصته، روح ولدي بلاصته وشرب حليبته. هيا ها حليب، شوف شوف حليب، شوف كانت غير هنا sinon دير لها صغيرة صاي. ما عرفت. هاي حاجة جمعت عليها، لا ما عرفت راه ملي ما كاش، ما كاش، ما عرفت. تيتين وراها شيلت ديرها صغيرة وصاي. قلت لك ربي يحفظهم لك، سلمك ام مالك، ربي يخليك عمر. شكون قابلني؟ ولدي، ولدي قبيح، ولدي مهبلني، ماشي قابل قبيح. علامة. تاع شي شيلات انت ثلاثة زعما ما عندش لا ماشينة تاع معين، لا تاي درتها بهذا. شحال بنين هذا، غير هو اللي اسمه ما قدرتش نحفظه. pignon de pain هذا شريه سيداتي وديريه في كاسك تاع لاتاي وكبي لاتاي، يا بنين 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 ما تامنيش. عقيدي بزاف توانسة هذا. شفتوا هذيك نقول لكم هذا تاعش قاع، دوك نقول لكم هذا تاعش، دوك نجيب لكم الاخر تاعه ونقول لكم تاعش. شوف تاع هذا، شفتوا هذا، شوفوا شفتوا هذا شيرات، هذا تاع هذا، هذا يجي منا هنايا من هذه، وغالي غالي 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 بالبزاف. هذه القزه كيما هكا دير 10 euros، غالي. قلت لك اليوم ورينا مشتريات تاع البارح، يا حي عليا. قلت لك ورينا مشتريات، نسيت كاع شي شريت انا البارح. شريت هادوك la décor اي لهيه ودروا لي هذيك ال pomme، ما عاد كاع ورا هذيك ال pomme ما بقيتش نخش بلاصة اللي عند الدراري كاع ما ديرش la décor تي، تفرش الحصيرة وخليهم يسرحوا. وشريت هادوك تاع les accessoires وكاع باه ندير فيهم les accessoires mes clientes. ايا شريت واحد الاخر تاع tiroir كيما هكا ستف فيه صوالح تاع les accessoires. وشريت انا دوك نوريلك شنو شريت. وشريت سقايط. كنا وين نروح نشري سقايط؟ صنوبر هي. وشريت هادو les fruits secs. هذه شابة، هذه شوفوا شابة. عليكم عندكم كاميرا تشوفوا شنو. شوفوك شابين. تشوفوك شابين. قاعد مسح كاميرا. ها هادو شريتهم في البلاد، كنت تشوفوا يهبلوا. وعليكم السلام. والله لا شابين، جبت غير 4، خسارة كون جبت بزاف. تقدر دير فيه شوكولا، دايوغ هذاك داير فيه شيكولا كملت و M&M's. قالك انا متابع من سوريا. مرحبا، صحتك سلمك حبي. شكرا عمر، والله بنينة. بصح والله لا كاع الحاجة تاع 1 euro كاك زادو فيها، هادي 2 اورو كلشي غلا. قالتلك شريتهم والله لا يهبلوا حبيبتي. كاين هادو شريت هادوك تاع Love، شريت تاع Love، شريت واحدة اخرى كحلة يهبلوا. قالتلك لبستي في زوج، جاني البرد كي برد فيا الدم جاني البرد. بصح كي نكون نبوجي نقلع، كيما صباح كنت نبوجي كنت بلا بيه في ال live اللي من قبل. بصح دروك شغل كي تجمعي الدم يبرد فيك يلبسه. قلتلك خوله من تونس تحياتي. مرحبا بك عمري، مرحبا بناس تونس. نزيد حبه تاع التمر، قالك التمر مليح يقلع الشواطين، والله العظيم. على بالكم قالتلكم من تونس، نقولك نحبك برشا يا عمري، يكون بقوة عندي توانسة بنين. تحيا التمر، غادي يخلي كلشي كيما راه. غنطلع ندوش، نروح نعنق راجلي، بصح لي سيت له شعره لحيته. شو كيحس هو خليها. نيش على البلاد، من البلاد حبيبتي ينباعوا partout. ينباعوا partout عماي. انا كنت نتفرج في صاحبتي عندها قناة على اليوتيوب، كانوا عندها كل ما نتفرج يعجبوني روتيناتها، نقعد نتفرج فيهم، اي كانوا يغيروني كي تحطهم وكاع كانوا يعجبوني. اي شريت كيفهم فرحت، كي شريت كيفهم فرحت. قال لك اختي عاند وما تحسدش. سلمك حبي، ربي يخليك، قلت لك نحبك هكي. سلمك عمي، قلت لك الله يبارك شابه. سلمك حبي. حوجي قالت لك نهار كامل وانتي الدار تاكل. الاخرى قالت ما تسمعش، الله يبارك. انا لا والله غير سمنت عزيزتي، والله الا سمنت par rapport اللي كنت، والله غير سمنت. هذوك تيكوياتي تاع الصالون هنا بتكون هاك الدوطاني راهم هنا. شوف اللحم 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 راه اللحم. شوف شوف خضار يتلاقاو، انا من بكري في خاضي يتلاقاو من دارنا، بصح هو ماشي غاية سمونيه. ماما قالت لي تاكل بس خمسة في عينك. نحوجك بابا تاكلي لي راسي، كل راسك ان شاء الله تحسبوا البنادم. نقول لك امك راهي تشريه ليا كما امك حطات لي فوق الطابله. قولوا ما شاء الله علمي امك، ولا قالت لك ريم تعلمي، قولي ما شاء الله خلايا. تاكلوا بني ادم غير بعينيكم. واحد الخطرة l'appétit بلعت، يا لطيف يا لطيف منكم. حوتي شواده، قولي ما شاء الله راكي كبيرة، قولي ما شاء الله علمي بنتك، تقول ما شاء الله خلايا. جو تحسبوا البنادم كنت كي شريتهم ليه. ناكل ما ناكلش، ناكل راسكم ما شاء الله. الزبل بغيتو غير تعسو. ها منينة خلط نبقى مع الثقالاتي ولا ما بقاش قاعد. شوفوا ياك استرفد رفد كلشي قاعدة. وتقول جغمه نشوف قلت لكم صحتك على سلمك عمري فيها الضحك. ايوه الضحك. علامة البنات. pistache هذا فيه بنت شابة تاع اكسيون، هذا شباب واللوز وكاع اختي يعطوك la force. نكملوا البنات نديروا ال sport باش ننقص شوية سمنت. ما كاش وحده تعينني هكا بعينها هكا. عباكم انا ما نسمنش بزاف، عينين شي ناس يجوا يقولوا لك تاكلي ما تسمنيش، بعينهم ما نسمنش. خاصني عين تاع كاش وحده تقلع لك les calories، كاع اللي تاكليه ينقلع، كاع اللي تاكليه ينقلع. خاصني عين وحده كيما هكا، كاش وحده عينها مدورة ولا. سلمك حبي ام رفيده، الحمد لله راه غايمين الحمد لله. قالت لها شوفي الموديل هذا، موديل قديم حبيبتي تاع بداية تاع العام اللي فات، هاللي شتهم طحت فيهم عامية، شفت 15,000 وحده. تعرفوا شحال شريت ولا؟ قريب 300 اورو خلصتها تاع بدايات. حنا تاع الغربة هذا ما نبغو، نموتو على البدعيات ونموتو. عباكم كون جيت نسكن في appartement، عباكم les appartements حامين على les maisons. انا ملي كنت في داري قبل في appartement نتمشى غير بالديكولتي في داري، صافي البدعية تاع الصيف نلبسها، بصح البرد انا عندي هنايا ندور بالشورطات وبالديكولتي وكاع. خاطر نوض هكا كيما نقعد عريانه، نوض عريانه ندور في داري والله. بصح ال maison باردة، ال maison سكنه في الارض باردة. صافي نتوما تمتعوا بدعياتكم تاع الصيف تاني لبسوهم في دياركم، من عندك appartement حامية وكاع. والله علامة في دارنا، والله علامة الحمان من appartement، والله لا علامة. ال portable هذا هبلني، راه كل خطره demander mise à jour، خصني ندير mise à jour. كتاكلي بصحتك حاضرين هادي والله حبيبتي. حوجيانا هما يهضروا حبيبتي، الله يخلي لنا غير الناس الزينة. ديروا ال j'aime البنات، الله يفرحكم ان شاء الله. ان شاء الله تنوضوا الصباح تلقاو غير حاجة شابه في حياتكم والله. تفونا متحشمي. تبغى نوريلك كاش مشكل عامل. والله تبغى نوريلك حبيبتي. والله لا. انت تاكلي بصحتك، انت كاسها والله حبيبتي. هما يحسبوا لك اختي الغالب، هذو ما عرفنا. نزيد حبة تمر وصاي نتفخت. عباكم هاد les fruits secs كيديروا les gaz، انايا donc نبغيهم باش ناكلها. البنات هذا في وحديكم، انا عندي راجل ناخذ عنقه ونرقد تحته. البنات كاين اللي درت له تخدم وديكم اللايفات وتقول لكم ما عنديش الراجل ولا هجاله، فهمتوا؟ انا عندي البنات كنت نليسي له في لحيته حبيبتي. هيا تهلاو في روحتكم وان شاء الله نتلاقوا غدوه البنات. غدوه ان شاء الله باذن الله. شوفوا عزوجتي غدوه راهي جاية عندي، قلت لها عندها rendez-vous عند، قلت لها روحي عندي باك نديروا les crêpes. راني غير نقول لكم نديروا ماني ندير والو يا رب العالي. والله كيش نقول ما نرجع نقولوا ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله غدوه نديروا حاجة البنات لل goûter. المشكلة طاشيه راني كي نوض ما نعرفش واش ولا بروغراماتي، شغل ماشي ما رانيش organisée، راني كاع مخلطه، فهمتوا؟ كيما اليوم نقيت شكرا جاهو، شكرا ميرسي. نقيت الماريو تاع بناتي dressing كاع نقيته، بقاو لي قجور صافي. غدوه ثاني راح ندير القجور نديرهم le tri. تعرفوا شي خرجت صوالح، راني غير نخرج لهم خايط كاع، خرجتهم وقصتهم. باقي ال lit تاعي هذاك راهو معمر فراش وكل شيء غيضني، كل شيء غيضني. نضل نقيس ونقول لا كي نحل كاع ونبغي نقيس نقول صاي ما نقيس. ديروا لي القلب البنات، والله دي بغيت نبدل ال lit تاعي، الماريو تاعي كومونديته مازال ما جانيش، وال lit تاعي بغيت نبدله، بصح والله كل شيء غيضني. يا بالعمي شحال نبغي الربوج، حوتي شحال نبغي الربوج. يا ما خالتي واحد الخطرة بغيت نقيس مقلة مصديه، ديك المقله قعدت نبكي عليها. اللي كانوا معايا في ال live تاع الانستغرام العام اللي فات، مقلتي مصديه ورحت شريت مقالي جدد، هذيك المصديه قعدت نبكي عليها. mais نقدرش نمرض هكا، كون نجبر ما نقيس والو، كلشي نكاردي. وحوتي شحال نبغي الخريدي، شحال نبغي الرباب، شحال نبغي. وحنا العرب هاك قال لك القاوري من يشري عفسه قبل لا ينوي يشري هذيك الحاجة يخرج كلشي حطها عند الباب. والله العظيم انا كي كنت نسكن في الباتيمات البنات، كيما دروك النوال وكاع البنات، راني دخلت لكم سلعه تهبل اللي تحتفل بالنوال وتبغي ترسل لعزوجتها وتبغي ترسل لحماتها، وما راح ندخل لكم ان شاء الله fin de semaine ان شاء الله نديكم ال live. سلعه تهبل البنات، وما كاش réservé لي وصوالح وكاع، اللي يجي الاول ويخلص الاول هو اللي يدي، فهمتوا البنات؟ هذاك النهار ان شاء الله نكون نخدموا انا وراجلي كيما مداري. قلت لكم باللي يا شيرات الله غالب، الله غالب، الله غالب. انا ملي كنت نسكن في الباطيمات قلت لكم ونجي هاوده نلقى القور هكا يحطوا معينهم هكا القدم، ايو يجيبوا جديد. يو انا يغيظني، انا نروح نشري جديد وممكن ندخل كيما كان نقعد نشوف فيه، نحس كي شغل قط ولا كاش واحد وراه يدير لي هكا. شتي كيش واحد هكا يحقرك ولا تقعد دير كيما هكا تتمسكني وكاع كيما هكا. والله العظيم شيت انا يغيظوني معيني ما نقدرش. حوجي عييت نقيسو، عييت نقيسو، عييت نقيسو. تعرفوا الكراج برا، دار راهي عندي في الكراج، دار غادي والله غادي كلشي نصوره ونبيعه، والله لا غادي كلشي نبيعه. عندي طابله بالكراسه، 6 تاع كراسة هاك تشعل شعيل، عندي meuble. انا شي قلت لو كان نرحل، انا دايرة في راسي كيما هاك شيرات، دايرة في راسي لو كان نرحل ونكبر السكنة، parce que راني باغي نرحل ونكبر ما يتقدنيش، هادي F3 ماهيش تقدني. قلت كون نرحل ونكبر السكنة ندير هكا في ال chambre تاع بناتي، هذاك le meuble ما نقيسهش، فهمتوا؟ عندي واحد البوفي يهبل لاكي يهبل الشيرات، كنت ندير فوق، ندير لهم la télé فوق ولا ندير لها des trucs كيما هكا، يا ويهبل غايديني، فهمتوا؟ هاد الصوالح غايدين. لا غالب انا نبغي هكا صوالح الدار ونبغي نبدل، وانا شريت الصالون مازال راه تما راه في 4 سنين في الكارج، قاعد هكا جديد يهبل جديد، وطابله جديدة وكلشي جديد. انا باقي نصور جدهم ونحطهم مصر، خاطر تقول لاري من الصبر بالك غادي ترح لي، بصح بناتي ندير لهم من هذاك البوفي تما، ندير لهم البوفي في ال chambre، وكان نقدر نديرها في شومبرتي، بصح انا في شومبرتي ما بغيتش نديره. قولوا لي علاه، ومن هذاك العقل عندي مدود، لو كان كارديته غير هو ودرت السلل لداخل ماشي غاية. رحت شريت واحد اخر بالقجوره، انا غلبتي غلبه وصاي سكتوا علي. نموت على الخرادي ونموت على الربابج ونموت على الشرا ونموت على. قالت لك بعتيهم لدارك تاع الباب ونحطهم فوق السيمه. راهي السيمه، الدار معمرها سيمه. اختي، اسوأ حاجة درتها في حياتي هي شريت الدار في البلاد. حبيبتي، اسوأ حاجه، كل شيء غالي. كون خليت دريهماتي تحتي وزدت لميت عليهم ودرت دار هنا، ما نخلص لا كريه لا والو. اختي، يني شي داري يني بغيت نخدمها، قالوا لي 400 مليون. يا انا باصيت روحي، قلت لك انا صالح للبلاد ما تفكرينيش، تغيظني عمري. هالشيرات لكم عايشين هنا وما ديروش غلطتي، تمتعوا تمتعوا. قالت لك ريم نصائح المقبلة على الزواج، ربي يحفظك. يو غير ما كان لها تكثري القرابج وتكثري النويزات وتكثري انا باخي ما تلبسيهمش كاع. انا نقول لك يا غير ما كان لها اختي. شوفي، خصوصا من تجيبي تشريط، حنا بسلامتنا غير تتزوجي تبغي ترفضي، الله غالب، c'est comme ça. تتزوجي اليوم تضربي 3 ايام تولي تحوسي على الضنايه وتحوسي على الدراري. غادي كي تولي تولدي الوقت وما عندكش باش تلبسيهم تولي خايفة غير لا ولادك ينوضوا يحرموا. غير ما كان له تشريهم اختي، غير ما كان له تصدقي في سبيل الله. على قالك دار الخيرية، انا صدق اختي، نضل غير صدق. انا نبيع اختي، انا شكون راه يعطيني؟ نروح نبيعهم اختي، نروح نزيدهم في ولادي، نزيدهم في روحي اختي، ونشري شوية شواب شوية بيبسي نبرد الكاشوش. ما يستاهلوش الكرب تاعنا شي فيما تصدقي كاع عندهم اختي. وين باغي تصدقي؟ باغي ترفديه فوق ظهرك توديه للبلاد؟ في البلاد ما عندهمش. هاو هنا اللي من باغي تمدي كاع عندهم كاع. راهي جايتكم la prime تاع النويل، فرحوا كون يعطوها لي والله العظيم انا نبغيهم في الحق، والله العظيم انا نبغيهم البنات. قالت لك والله لا عندك الصحة مجربه ام وليد. ام وليد عاودتي ولدتي ولا عندك غير وليد؟ خبرينا، عطينا حياتك شويه، حكينا شوية تجارب. حنا في الحق نسمعوا باللي غير زوج يهضروا معاك، نسمعوا واحد ينقرش تحبسي les vidéos الاخرين، والزوج ما نعرف لا كي جايبه الزوج. شعب قرعات الله غالب. ايا قلت لكم غير ما كان له اختي تروحي تشري هذوك النويزات، تشري هذوك والله لا غير شكيل، والله لا غير شكيل وضيعه الدراهم اختي. خطيك اختي، خطيك اخطيك اختي، شري غير على حسابك اختي. ويلي غادي تقلعيهم من بعد ضيعة الدراهم، ضيعة الدراهم اختي. روحي شري déodorant، روحي شري ريحه، روحي شري جيلات، روحي لميهم، تشري ماشينه فيليبس كيما تاعي كي تضربي ضربه هكا شعره ما تنوضش، تكاويها في البلاصة كيما هاك شي صوالح فيهم الصح. تروحي تشري لي انايا قلابج والربابج ومن بعد ديري هاك تستبني عليهم، وحنا تاوعنا غير يولدوا ويتفرعوا باسينه، تولي دايرة كي البودريزه غير تولد كيما حالتي، كيما حالتي. كي نهضر على روحي انا تاني، نهضر على روحي عن تجربه. كلشي كاع اللي تكوني جايباتها هاكا الطاي كيما هاك صاي ولي هاك تدبدوبات زلازل. كيما كان لا اختي تضيعي توخدي بوك وتوخدي امك وتخليهم غاطين في الديونات تتمتعي، تقولي التمتع ما كان لا تمتع لا والو اختي، ما كان لا تشريهم. انا نقول لك من دروك وراجلك ما كان لا توخديه، صاي روحي دوشي وروحي هاك وصاي جاي سربيتك تما ونشفي. ما خسرلكش الحماس تاعك تاع الزواج. روحي تزوجي ودي معاك زوج ولا ثلاثة، هذوك زوج ولا ثلاثة غادي تندمي اللي ديتيهم. ايا وروحي فرحي وروحي. حنا تاوعنا غير تاع تنقريشو تتزوجي، اي كاع ماشي غاية الزواج مع تاوانا تاع العرب، والله كاع ماشي غاية. ايدي تولي تخمي في الناس اكثر من تخمي في روحك. روحي ديه قاوري خير لك، والله ديه قاوري، خليه يغسل لك المواعين وخليه ينقي لك وخليه يسيق لك وخليه يدير لك كاع في خاطرك، ويجي يدير لك الماساج ويدير لك الماساج في راسك ويدير لك الماساج في ظهرك ويتمشى ويسلم ويدخل ويسلم ويخرج ويسلم، وتقولي عمره ولا شافك هو يسلم وانتي تسلمي. ويما خايتي حنا تاوعنا قلع. وي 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 راني مغدغده. نهضر ولا خليتها نهار نهضر شيت ولا خليتها نهار واحد اخر؟ يا راني مغدغده يا عمدي انا، يا عمدي انا من نبدا ومن نخلق يا عيالي يا قلبي وليات. فقستوا لي المشاعر، فقستوهم المشاعر. على بالكم بلي انا خطره بغا يتزوج بيا قاوري، وين عندي داك الزهر تاعي يطرطق معنا. عندي الزهر غير في هذوك اللي جايين grande taille، هذوك اللي يجوا طوال بزاف. هاو عشقني واحد هذاك الاقزام هذوك ربي خلقهم مساكين، بصح نقولوا ملايني واقيلا. لا، قولوا لي شو كيقولوا بالفرنسيه. يا البنات، وعشقني واحد، والله ماني نكذب عليكم، قاوري عرفته من عرفت كاع وين، في واحد ال réseau، مانيش عارفه كيف يسموه هذاك تاع بكري. كنا محلبين، ايه، حاسبين، بصح ما كناش هنا، ماشي في ديارنا. بكري كنا نروحوا للسيبر، ايا كنا نتحلبوا في السيبر، وكاع قبل تجوا نتوما تتحلبوا في دياركم وكاع. إيه، حنا كنا محلبين تاع بكري، كنا حاسبين نتوما. نحكي لكم على تاع بكري. وعشقني واحد قازم، والله كون غديته، والله كون غديته، كون ندير لكم ال live معاه، نرفده هاكا ونجري، كون نرفده هنايا ونجري به، نرفده ويسلم عليا، ونرفده ونجري. السيد عشقني مسكين، قلبه رب، والله لا بغى يتزوج وكاع. هو ماشي مسلم، مسيحي، بصح بغى مسكين يدخل للديانه وكاع. قال لي وطهريني وكاع، مسكين وقصير تيني، دوك اقزام مساكين، هذوك صغيرين هكا. والله ندمت اللي ما ديتهش، كون ديته وراني دايرت لكم باينه، parce que كلشي بالمكتوب، فهمتوا؟ وربي مكتب لي راح ندخل les réseaux sociaux هكا وكاع. ايا وتولي تسمعوني كي نهضر معاكم وتردوا عليا ونقصر ونتعاير وكاع. والله لو كان نرفده ونجري به في الدار ماشي غاية، وحتى وانا عربي غير عربي. قالت لك قادر خليني حنبوك يخرج كاين في قلبي والروح. والله لا عربي غير عربي، يكذب عليك. اليوم تقولي لها وما سلمتش عليا، هي وغدوه كي تعاودي تعبري لها وينسى، يقول لك صح اليوم نسلم عليك وغدوه ينسى. كيما هاك. وكور كي نوضو الصباح هكا: bonjour ma belle، bonjour ma chérie، t'as bien dormi؟ t'as rêvé؟ حي عليا. حنا تاوعنا تقولوا قطوطه قطوطه. حنا انا نهضر على روحي، انا نهضر على قاده، هو داير هاك وانا دايرة هاك. دول هذوك القطوطه اللي تلاقوا في territoire، زعما انا دخلت territoire ماشي تاعي، ولا داك القط دخل territoire كيما هاك. واحد ما يهضر مع واحد الصباح، هو داير هاك وانا داير هاك. صباح الخير يقولها ما ردهاش عليه، وإلا انا قلتها له ما يردهاش عليا. حنا على دايرين كيما هاك، لا حيا. والله لا كانوا مبينين واحد قازم دروك في هذه من عاد كيسموها هاد الاذاعه، والله راني عاقلة عليه كيما دروك. ايه يا اختي يا اختي، هو كي قلت لكم انا زهري مدود، ما عنديش الزهر. شوفوا هنا بغاني هذا القازم مسكين، كنت نهضر معاه غير في les réseaux sociaux، ماشي نقول لك خطبني ولا. البنات ما نكذبش عليكم، حنا تاوعنا صاحب 20 واحد ومن بعد تقول لك واه كان خاطبني. لا ما نكذبش، انا نقولها نيشان، كنت نعرفها في les réseaux sociaux. ايا ومن بعد قال لي نتزوج بك، وقعدت نخمم، قلت حوجي نديه زعما قازم هكا، نديه ونخرج من هذا البلاد. غادي مزية ما ديتش الشير هذا، ماشي غالبه، ماشي غالبه. يولي يخزن من مورايا. ها كي ندير انا نخزن من موراه كاش حاجه، ولا كي نخزن يجوا يحقروني، ولا كي ندير خصني قنبع. وبغاني واحد اخر. ها خاوتي المغاربه، راكو تعيطوا بزاف، ها حشموا على رواحكم. طاش تعيطوا بين نحط لكم نيميروياتكم دروك في ال live. ها حشموا على رواحكم، ماكو كالينا ال portable هذاك numéro تاع خدمه. ها حوجي ها حوجي، نش دخلني فيكم راكو تعيطوا لي. قلت لكم باللي وبغاني واحد كان يلعب الاخر سمولي، كان يلعب ال basket. يا ربي يا ربي، والله ما راهو تنمر ولا، يا ربي والله نبغيهم، انا صراحة نبغيهم. كحلوش وجا من الكاميرون، مخلصاته وكاع l'équipe تاعه باش يلعب معاها. يا البنات ضربني بعشقه، انا كنت نلعب ال hand وضربني بعشقه السيد، صاي بغاني صاي، ولا يقول ربي وريم صاي. هيا لي اول شي دخلته حتى للاسلام، امنوا ولا قعدوا. جبت له كتاب، كتر خيره جارنا مسكين، جارنا ماشي تاع الباتيمات وين نسكنوا، لا ما نكذبش عليك، تما ما كان جوره اختي، الحق يقال، اختي الحق يقال، ما كان جوره تما، دوكا حقارين. نهضر على جارنا مسكين من البعيد، سموها عمر، كتر خيرها عمر شاعه، كاع ما ننساش خيرها عمر مسكين مسقم، نموت عليه عمر شاعه، واخته مسكينه كنت نكوافي عندها، الله يحفظكم ان شاء الله، نموت عليكم. ايا خو عمر شاعه ماشي خطره خو اللي تصويرتي كنت صغيره، بعد نحكي لكم عليها من بعد. ها خلوني نكمل لكم l'histoire. ها ماشي قلت لكم باللي يا بغا مسكين، بغاني هكا، يقول لي نبغيك وكاع تعجبيني وكاع، يقول لي pourquoi pas نتزوجوا. وليت نقول له انت ماكش مسلم باش نتزوج بيك، انا ما نقدرش نتزوج بواحد ماشي مسلم، ممنوع، حرام، ما تقدريش تتزوجي مع واحد، احنا مسلمين خاصنا ندو مسلمين. او كيف هو ما مسلم، ما مطهر ما والو، شيرات في قريب 3 متر تاع فوق قده هو. par contre كنت درت معاه ال live يرفدني ويجري بيا في ال live، حي عليا حي عليا. ايا قلت لكم مسكين قال لي تحمس، كي قلت له كيما هكا تحمس السيد، قال صي غادي نتزوج بيا. قال لي ندخل للاسلام. قلت له بصح الاسلام خاصك تدخله حبا فيه، ماشي حبا فيا انايا. خاصك تدخل للاسلام، غدوه نقول لك ما نتزوجش بيك يا تدخل تخرج من الاسلام. لا لا، باغي تدخل الاسلام حبه الاسلام. ايا مسكين كان يجي عندنا لل bâtiment، ما كان عندنا jardin، ايا كان يجي مسكين. ايا حفظناها صورات، ثلاثة صورات واقيلا، مش عارفه، هذوك الصغار، هذوك السنة كبار، ماشي حافظتهم، حافظه غير دوك الصغار. انا بروحي كنت خايفة يقول لي حفظيني كالصورة كبيره، نعش يقولها ماشي حافظتها، يقول لي اختي انت بروحك ما كنتش معتنقه الاسلام. هيا قلت لكم باللي نقول لكم كي سموه اوليفيي، اني عقل عليه اوليفيي. لا راك انت اوليفيي، si tu me vois اوليفيي، ها اوليفيي، c'est moi quand j'étais jeune، si tu te rappelles de moi. ها اوليفيي اوليفيي، بارطاجوني في groupe تاع كاميرون البنات، بارطاجوني، كاميروني هو اوليفيي. t'étais athlète de basket et moi j'étais athlète handballeuse et tu voulais me marier. T'as demandé ma main, ah Olivier. Et je t'ai dit que c'est interdit de te marier parce que toi t'es pas musulman. Et tu m'as dit c'est bon, moi je rentre dans l'islam. Je veux toi, je te marie, on fait le mariage et on s'en va. Ah, حي عليا Olivier, si tu te rappelles, Olivier. Ah, Olivier, après, j'ai ramené un مصحف, le livre du Coran, et avec la traduction. C'était arabe, français, anglais. Et toi, t'as commencé de lire en français, lui, زعما نهضر معاكم نتوما، lui. ها si tu te rappelles، بارطاجوني يرحم والديكم في ال groupe تاع كاميرون. Avis de recherche, je te recherche. Camerounais Olivier. T'étais à Batewa, si tu te rappelles. Ah, Olivier. Si tu me rappelles de moi, tiens-moi au jus. Appelle-moi. On va refaire le mariage. ايا السيد مسكين قال لك باغي ندخل للاسلام مسكين. داته ماما، ايا وراحوا عند الامام تاع دوار القلال، راحوا تما مسكين. ايا قالت لك ديري تيك توك، ما نديرش ال live، خلينا تيك توك، خليني، ما عندي لا داعمين لا والو، نطلع غير نقصر، ها نقصر معاكم وصاي، وكلشي راه باطل في باطل. حبيبتي ها خليني نقصر معاكم نتوما هنا وصاي. شداني انا تيك توك، انا في وسط النساء رانا غير نساوين اللي راه مخلطه دعوه رجاجيل وكاع، خلينا هنا خير، دوك انا غادي نقطع ونروح نرقد. ايا قلت لكم باللي ها ماما داته مسكين واعتنق الاسلام. ايوا الامام مسكين تما تاع دوار القلال قال له كي تعتنق الاسلام لازم نعيطوا لك باسم واحد اخر، زعما ما نعيطولكش اوليفي، خاص تحوس على اسم انت تحبه. ايا مسكين tellement اللي يحبني سما روحه على حسب ال nom de famille تاعي، سما روحه عبد الواحد. إيه عبد الواحد، ها واقيل صاي تلفه عبد الواحد، هاو ما ديتاش، هاو كيما تديش الراجل هذا، هاو اعتنق الاسلام غير على جالي، حاسبين اعتنق الاسلام لخاطرش باغي يتزوج، باغي خاطش يبغيني، يبغي الاسلام. هاو جو باينين هادو اللي يبغوا يتزوجوا، ها والله الشيرات ما كاش كيفاه، ها والله ما كاش كيفاه، ما كاش كيفاه البنات، خاطي كاع. المهم مسكين كان ناس ملاح، كاين ناس متربيه البنات، كاين اللي قاردو هذيك التربيه، وكاين اللي كاين ناس الله غالب مسوفجين اختي، والله مسوفجين، تلقايهم فينا حنا، وتلقاي فينا المليح وتلقاي فينا الدوني اختي. وتشوفوا غير les commentaires يعطوكم الخبر، فينا المتربين والمسقمين وفينا ال clochards الخامجات، هي وهي رايحة والحياة تستمر. المهم البنات كانوا قصص جميله، قصص العزوبه. هنا نقول لكم تصبحوا بخير، فركتوا الدعوه، روحوا ترقدوا، نروح ندوش، بصح راني مدوده، راني مصبح وانا نطيب في ال درت الاخر، بغيت ندير معكم الراوس درته غير هاك، والله لا درت الراوس ونقول لكم شنو صرالي في هذاك الراوس، خلوا دايله تخبركم على هذاك الراوس شنو صرالي. قالت لك اوليفي اوليفي اويلي يا ويلي، والله لا كان ناس ملاح مسكين، ما عاد لا تزوج ولا دار الدراري ولا. قالت لك قاعدة مسكينه يقال عليك وانتي راكي خايفه. انا علاه نخاف؟ بيا كوني قاعدة جبت معاها ثلاثه، علاش خاف ونبغي نزيد الرابع، نزيد الرابع. والله خطرات يقول وحده الراس نزيت وخطرات يقول وحده الراس اللوطو، ما تقدناش. وين نديره انا؟ نجيب لها remorque نجرها في التالي، ما نقدرش. ها والله contactez في ال numéro حبيبتي تاع الخدمه، نقول لك كلشي تما. اي عفسه les accessoires راكي باغيتها، après صوري لي parce que ما بقاتش حاجة كبيره، بقى واحد الخمسة صوالح ولا كلشي نباع. البنات، انا نقول لكم نموت عليكم، والله الا نموت عليكم ونحبكم في الله، في الله، نحبكم في الله. تصبحوا بخير، وان شاء الله لا يفرقنا بلا ذنوب. ان شاء الله يا ربي غدوه يكون احسن من اليوم. واي واحد هنايا يبغيني، الله يعطيه كل حاجة زينه، اللي دارت ال j'aime bien sûr، الله يعطيها كل حاجة زينة ان شاء الله في حياتها، وان شاء الله يعطيك كل خير وخمير، والحاجة اللي كنت تمنيتها ربي يعطيها لك. واي انسان باغضني وكارهني، يا ربي ان شاء الله نتمنى لك كل خير ويعطيك بال triple باه تنساني. هذا ما كان، هذا ما نقول لكم. نقول لكم تهلاو في رواحتكم وبسلامه، غدوه ان شاء الله.